So الاخوان، في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش انك غادي تولي تقاد Etsy account ديالك بلا ما تخلص ديك 15 دولار، وحيت عارف بان هذه بزاف الناس كيتشكاو منها، وعارف بانه ما كاينش اللي غايقول لك هذه الهضرة وما كاينش اللي غادي يبارطاجي معك هذه ال méthode. داكشي باش انايا جيت باش غادي نبارطاجي معك ال méthode اللي كنخدم بها، كندوز بها ال survey، كندوز بها ال 15 دولار، وكنتحدى اي واحد انه ما يبارطاجي معاك des vidéos بحال هكا. فعلى هكا حاول انك تبارطاجي هذا الفيديو ما امكن، حاول انك تخلي ليا follow، دير ليا واحد j'aime، وما تنساش اهم حاجة واللي هي انك تستافد من هذا la vidéo ما امكن. ولا استفدتي فحاول تخلي ليا commentaire شنو بغيتي نقدر ندوي عليه في la vidéo الجاي. So اول حاجة واللي هي اننا باش نحلوا واحد ال account ديالنا غنمشيو etsy.com، من بعد غادي نديرو التسجيل ديالنا normal، غندخلو بالايميل ولا باش ما بغيتي. بطبيعة الحال تقدر تسجل من ال plateforme direct ولا انك تسجل دير continue with Google. Donc هنايا غنديرو continue with Google، وملي غادي ندخلو غادي نشوفو هنايا نسجلو بالايميل ديالنا. من بعد غنكملوا les steps اللي كاينين في Etsy، وديك الساعة غادي نشوفوا كيفاش اننا هاد 15 دولار ندوزوها، حيت الاشكال راه ماشي انك كدوزها في 15 دولار وحده. كما قلنا، الاشكال اللي كنلقاو هو انك ملي كتسجل في واحد الحساب ومن بعد كيتسسبانداك وكتكون خلصتي عليه ديك 15 دولار اللي هي 150 درهم مغربيه، ومن بعد ما كترجع لكش للاسف. فداك الشيء باش هنايا غنبارطاجي معاك كيفاش انك ما تخلصش ديك 15 دولار، ومن بعد كيفاش انك تشونجي هذا ال IBAN هذا وتشونجيه لل bank account ديالك اللي غادي يمكن يدوزوك فيه الفلوس. Donc اول étape كما قلنا، فمن بعد ما كنسجلوا الدخول ديالنا كنمشيو لل shop direct. بزاف ديال الناس كيقولوا لي خصك توارمي ال account. الوارمين ديال ال account، سواء كنتي وارميتيه سواء ما وارميتيش، فراه هادشي ما عندوش علاقة بالروبو، حيت يقدر يسدوك ويقدر ما يسدوكش. تقدر توارميه حتى عامين ولكن غيتسد لك ال account ديالك، ويقدر مع تحلو مع sur place تحل ال shop ديالك وما يتسد لك ما حتى شي حاجه. داكشي باش اي حاجة كنقولها فراه كنقولها عن expérience، ماشي غير كنقولها غير هكاك. فهذا هو الاشكال اللي كنلقاو في بزاف ديال الناس، فانا كنبارطاجي معاك l'expérience ديالي، كل واحد وكيفاش دوز هاد les accounts ديال Etsy وشحال من account ديالو. شو المناعة ديال هاد les accounts، بزاف ديال les accounts فقويناها شحال هادي، يعني يقدروا يتسدوا لنا بزاف ديال les accounts ولكن قادرين انه نحلو. So اول حاجة كما قلنا، فملي كتدخل ال shop ديالك كتمشي لهنايا shop preferences، كدوز les steps ديال ال name shop ديالك الى اخره. من بعد هنايا كتمشي كدير ال listing ديالك. بحال دابا مثلا هنايا ندخلو لهاد ال listing باش نوريك كيفاش درت ال listing normal عادي جدا. فممكن انك دوزو باش ما تقدر دير title normal، دير تصاور عاديين جدا غير في الاول، غير باش كدوز غير داك ال vérification ديال Etsy. Et من بعد انه كنحي، ما علينا، نكملوا هاد les steps حيت انا déjà دوزت هاد les steps، فما كاين لاش انني نعاودهم باش الفيديو ما يجيش طويل. So هنايا كندوزو لهاد step ديالنا ديال باش اننا كنديروا ال bank account ديالك. So بالنسبة لهاد القضية ديال ال bank account، هنايا شنو كنديروا؟ كنديروا بانه عندنا مثلا واحد البنك كاين في استراليا، يعني les banques اللي كاينين اللي ما كتخلصش فيهم هاد 15 دولار، واللي هي Germany، واللي هي استريا، واللي هي Netherlands، واللي هي كاينين بزاف ديال الدول صراحه، سويسرا، كاينين بزاف ديال الدول اللي ممكن انك تحل بهم هاد ال account ديالك ديال Etsy shop ديالك ديال Etsy وما تخلص عليه حتى شي 15 دولار. Et après انا غادي نخليكم في ال description جميع les informations اللي غادي يمكن لك تدوزهم، ومنهم انك نخلي لك ال support اللي كيجاوبني في Etsy sur place، نخلي لك كيفاش انه تجيب هذا ال IBAN، وغادي نخلي لكم حتى ال générateur ديال هذا ال IBAN واش خدام لينا ولا ما خدامش داك ال IBAN. So كما قلنا، اول حاجة ملي غادي نشوفوا هنا مثلا، هنايا عندنا اوستريا، bank name عندنا مثلا، نديرو هنايا change here ونمشيو نشونجيو مثلا ال bank name. فعندنا مثلا هنا استراليا، نقدروا نختاروا استراليا، نقدروا نختاروا بزاف ديال الدول اللي ممكن انك تخدم بهم كما قلت لك، Germany ولا Netherlands ولا. اي دولة بغيتي تخدم بها، فراه ممكن انك تحط غير ال IBAN. حيتاش هنا شنو كيطلبوا لك؟ كيطلبوا لك ال IBAN وكيطلبوا لك ال bank name ديالك وكيطلبوا لك واحد ال SWIFT code. donc هنايا ضروري هاد الامور خصك ديرهم باش كدوز ديك ال steps ديال ال 15 دولار. so اول حاجة هنايا غنديرو بحال هكا، غنهزو هاد ال IBAN، وباش نعرفوا ان هاد ال IBAN واش خدام لينا ولا ما خدامش، فغادي نمشيو نكالكوليه، يعني غنكالكوليه ونعرف واش غيعطيني واحد les chèques ديالو، يعني واحد التشيك ديال تبع معايا وغادي تشوف واحد التشيك ديال اربعة خضر. الا ما عطاهملكش ولا عطاك شي حاجة حمراء، فعرف بان راه داك ال IBAN راه ماشي clean. so غنكوبيوه هنايا، نديرو ليه valid IBAN ونشوفو lookup ديال ال BIC ديالو ونفيريفيو واش خدام لينا هاد ال IBAN ولا لا. so كما كتشوف معايا هنايا، لاحظتي في ال check ديال ال IBAN، فهنايا كاين عندي this IBAN has the incorrect last four country استراليا. وهنايا les étapes الاخرين، فكنشوفوا بان هادو كاملين عندنا بربعه بانهم راه clean وراه خدام مزيان مزيان لينا. so هنايا ما علينا غير اول حاجة نكوبيو هاد ال IBAN اللي هو هذا. so ملي كنكوبيوه غادي نديوه للبلاصه فين حطيناه. مثلا هنايا ال IBAN ديالنا هو هذا، عندنا باش نجيبو SWIFT واللي هو هذا ال BIC هذا، نهزوه حتى هوايا ونحطوه هنايا. نجيبو عاوتاني ال bank name واللي هو هذا، so غادي نهزوه كذلك وغنحطوه هنايا. وبهكا غادي نكونوا نديرو save and verify account باش ندوزو هاد les steps. et après كتكون شونجيتي هاد، بالنسبة لي انا شونجيت، حيتاش نتوما غادي تعاود ديرو من الاول باش كتشوف. انا وريتك الطريقة كيفاش انك غادي تهز ال IBAN وتحطو. من بعد كنديرو save and continue. et après الا لاحظتي معايا هنايا كيعطيني بانه ما كايناش ديك 15 دولار. so هادشي كيعني انه هاد الدول هادو ما مطبقاش عليهم ديك 15 دولار، وممكن انك تخدم بهاد الدول وما كاين لا اشكال لا حتى شي حاجه. من بعد السؤال اللي غادي يجيني دابا واللي هو كيفاش غادي نبدل انا هاد ال IBAN؟ من بعد هاد ال IBAN ضروري خصك تشونجيه. علاش؟ حيت ضروري الفلوس اللي غادي يجيوك او واحد deposit اللي كيتحط لك في ال bank account ديالك ضروري خصك تشونجيه. وكيف ما قلت لكم، من بعد ما كتشونجي هاد ال bank account ديالك، فهنايا كتكونتاكتي غير ال support، ولا كاين جوج ديال الحلول. اول حاجة واللي هي انك تخلي حتى تجيب ال first sale، كما الدراري كاملين اللي كيصيفطوا ليا انه جابوا ال first sale، وديك الساعة كنقول لهم يبدلوه راسهم. ولا ثاني حاجه، ممكن انك تهضر مع ال support وتقول ليه بانك راك عندك هذا ال IBAN وبغيتي تشونجيه. so من بعد كيقول لك واخا، اعطيني غير الايميل ديالك واعطيني last number الاخرين، يعني دوك اربعة ديال الارقام اللي كيكونوا الاخرين ديال ال IBAN. من بعد ما كتعطيهم ليه، هو كيدخل وكيشونجي لك ال bank account ديالك، وديك الساعة كتكمل les steps ديالك كاملين عاديين. بالنسبة للناس اللي هنايا كيبغيو يفيريفيو وما كيلقاوش DVCC، وحيتاش بالنسبة la carte bancaire ديالك كتكون déjà تحرقات او انه دوزتيها في بزاف ديال les accounts و déjà كيردوها لك، فمن الاحسن هو انك دير واحد ال VCC. وغادي نقول لك انا les VCC منين غادي تجيبهم. اول حاجة غادي تمشي لهاد l'application اللي سميتها MyFin. donc هنايا غادي تمشي لهاد l'application سميتها MyFin وغادي تحطها عندك في التليفون. علاش غتحطها عندك في التليفون؟ باش غادي تفيريفي بال passeport ديالك، بطبيعة الحال خصو يكون عندك. وهاد MyFin فراه كتعطيك بزاف ديال les VCC، وممكن انك تخدم بهم وممكن انك دوزهم في Etsy وكيدوزو عادي. حيتاش من بعد كيمكن لك دوز هاد ال steps ديال ال IBAN وصافي، ديك الساعة كيولي ال account ديالك ملي مع ال bank account ديالك اللي كاين في المغرب، وديك الساعة كيمكن لك تصيفطوك واحد deposit. وكما قلت لك، راه اول حاجة هي انك تعزل، سواء انك غادي تجيب ال sale عاد ديك الساعة تمشي تبدلها لراسك، ولا انك غادي تكونتاكتي ال support في ال lien اللي غادي نخلي لكم، حيت ال lien اللي غنخلي لكم كيرد عليك ال support une minute كيجاوبك، يعني ماشي بحال الايميل. الايميل بزاف ديال الناس كيتعطل عليهم مثلا ال support حتى تقريبا واحد سيمانه ولا 5 ايام ولا على حساب كل وعلى شحال كيرد عليه. فهنايا غادي نخليك انايا ال support اللي غادي يجاوبك sur place وغادي يبدل لك ال bank account ديالك. ولا كان شي اشكال، فراه اول حاجة حاول من بعد انك تكليني ال PC ديالك بال CCleaner اللي كنكليني به ال PC ديالي ديما. وبالاخص الا كان عندك مثلا Windows، فمزيان انك تكليني ال PC ديالك بال CCleaner وتحيد ال data اللي كاينه عندك، وبهكا تقدر تعاود des accounts وحدين اخرين وتعاود تليي des accounts وحدين اخرين bank account ديالك. غير هو ديما حاول انك تتفادى، قبل ما تحل شي bank account ديالك حاول ما امكن انك تكليني ال data ديالك مزيان، وباش ما يتلينكاوكش les accounts ويولي ديك الساعة عندك اشكال ديال انه يولي عندك risque ديال يتسد لك ال account ديالك. وبهكا غادي تكون حليتي بزاف ديال les accounts. وتيستي الطريقه، حاول انك تخدم بال méthode، حاول انك تعرف كيفاش انك غادي تخدم بهذه ال méthode هذه مزيان، وتبع غير هاد les steps اللي عطيت لك، فراه في اخرتها غادي تلقى بانه دازت لك هاد 15 دولار. من بعد هاد 15 دولار كما قلت لك، في هاد الدول اللي كدوز لك كتبقى عندك واحد ال fees ديال 2 سنت. هاد 2 سنت هادي راه ممكن انك تحل ال shop ديالك من المرة الاولى. راه لا درتي ابسط الامور، مشيتي ل Etsy مثلا، مشيتي ل Etsy من الاول وكتبتي مثلا هنايا في ال search free listing، هاد free listing ديال 40 free listing كيعطيوها لك، وكتمشي بطبيعة الحال سير لل best seller فاش تبغي تحل ال shop ديالك، فسير لل best seller في هاد ال 40 free listing مثلا كما كتشوف قدامي هنايا. فممكن انني نمشي اللي كيبيع مزيان، يعني في ال best seller وعنده ال badge ديال انه star seller، ديك الساعة كناخذ من عنده ديك ال 40 free listing، ما كناخذهاش من عند اي واحد، باش كتفادى انه ال account ديالك يمشي يتسد لك ولا يطرى ليه شي اشكال قبل ما تكمل دوك les steps الاولى. وبطبيعة الحال كما قلت لك كنقلب على شي واحد اللي trust، يعني اللي ثقه، وعطية Etsy ديك ال badge ديال star seller. so هنايا كنحاول نقلب على شي واحد مثلا اللي عنده هاد star seller هنايا باش نهزو من عنده ال lien، حيتاش ال lien so لما لقينا شي واحد اخر فراه بطبيعة الحال ممكن غير تقلب اكثر وغادي يبان لك شي واحد star seller وتهز من عنده داك ال lien. so حنا مثلا انا كما قلت لك حاول تقلب على les star seller، هما من عند هو عند من غادي تهز داك ال lien. مثلا هذا نمشيو لهذا 40 free listing، هذا راه star seller وممكن انك تهز من عنده داك ال lien ديالو، غادي تلقاه غير في ال description ديالو، حيتاش اصلا ماشي كيبيعوه، يعني واخا كتشوف هنا 2 سنت هادي، ولكن ديما كنقول لك ان اي واحد بغى يحل ال account ديالو يتفادى يشري من ال account ديالو. هذه نصيحة لاي واحد كيبغي يحل ال shop ديالو شي compte، ما تشريش من داك ال account ديالك حيتاش غيتسد لك. صافي، متفقين على هذه القضية هذه؟ يعني اي واحد كيقول لك شي هضره اخرى فراه ال account ديالك غيتسد لك، حيتاش هادشي بالتجربه، هادشي راه تسدينا في بزاف ديال les accounts وبزاف ديال الحسابات هما اللي كيخليوك انك تستافد منهم. ملي كتستافد من هاد الحسابات هادو ديك الساعة كيخليك تعرف شنو l'algorithme كيفاش غادي، و Etsy كيفاش انها كتخدم في ال plateforme ديالها، وكيفاش ال SEO وهاد الامور هادو كيفاش كيجيريو هاد ال plateforme هادو. كما قلت لك كتهبط لهنا ال listing فكتلقى هاد ال free listing، تهزها وكتمشي كتسجل بها، يعني انت كتستافد، وبطبيعة الحال هذاك اللي خديتيها من عنده فحتى هو راه كيستافد. وبطبيعة الحال هنا كما كتشوف راه ما عاطينيش بانني ندير ال free listing حيت déjà انايا كرييت ال shop ديالي. فهذه هي الطريقة باش تقدر انك تخدم وتدوز ديك ال 15 دولار وتدوز حتى هاد ال 40 free listing، ومن بعد قادرين انني نبارطاجي معاك des liens اللي تقدر تجيب بهم 100 free listing، 200 free listing، ومع المدة قادر انك ديفلوبي راسك. وما تنساش اهم حاجه، خلي لي commentaire وشيري اي واحد كيعاني من هذا المشكل ديال 15 دولار، فكيف ما كنبارطاجي معاك وكتستافد فحاول حتى واحد اخر خليه يستافد.